انا لقيت ساليت الخدمة وغادي ال terrain ديال ساوثهامبتون، غادي نشد الميطا الثانية ديال الماتش ديال الانجليز والنرويج. ها هو ال terrain ديال ساينت ماريز ساوثهامبتون. جاي معطل، ما عرفتش يخلوني ندخل ولا لا. اقسم بالله كانت واحد الطايفه في الباب، كانوا دابزين في الباب، sécurité ما شافنيش، ما خلصت والو، دخلت كاع. خلت silence. هما دغيا لبسوني الراية خوتي. ها هي الساطا ديما الانجليز. دابا انا ما كرهتش نوروي تربح، ولكن خايف يماركي هالاند نغوت على غفلة ونوليو في شي ضحك خايب مع هاد عباد الله. With her astrology. والتسقال هو هالاند خاصو يتفكر باللي الانجليز راحوا ليه شدوا راغنار حفره مع الفاعل. ما كرهتش يشوف انا هاد عباد الله هادو حزينين مع المغرب تكسى نلعبوها نحربوها، بغيت نشوف بنادم حزين. هذا الراية راه لابسه على مصلحتي اخوتي، حميده بيلينغهام. شبكات اخوتي شبكات. من الشياط، من الشياط، من الشياط، يموت على الشياط والله حرام. ولاد الحرام فرحانين، غنطرطق بالفقصه، غنطرطق بالفقصه، غنموت. غنطرطق بالحسد اخوتي، غنطرطق بالحسد اخوتي. واحد قرب خاطر انا والسطا مزيان على شكون اللي غيمشي بعيد في هذا المونديال، واش المغرب ولا الانجليز. ساعة هي الانجليز دازت والمغرب تقصى واشرف حكيمي داروا ليا، ولكن بالرجوله ال trajet ديالهم كان ساهل شوية على ديال المغرب. الماتش كل واحد غادي بحالو، الملل. دابا غادي نمشيو يضربوا الطاسه، هذه هي حياتهم. عرفتي كيف كانوا المغاربة دابا كلشي كتفلامات، وبنادم راكب فوق حمار وغادي تيجري، وبنادم حمق عريان بحال حوايجو. المغاربة واعرين والله تا واعرين.